السلام عليكم خوتي الطلبة والطالبات. بالنسبة لهذا الفيديو ان شاء الله غنهضروا على لي زوميري جيومتريك. ديجا في الفيديو السابق هضرنا على لي تيب ديال لي زوميري: هيدراتاسيون، ايونيزاسيون، كورديناسيون ودو ليزون. دابا غنوضحوا ان شاء الله في هذا الفيديو لي زوميري جيومتريك اللي فيه دو تيب: ايزوميري سيسترونس وكاين ايزوميري اوبتيك. بالنسبة ليزوميري اسيسترونس كاينه تيترا كوردوني وكاينه اوكتايدريك. بالنسبة للتيترا كوردوني تاني فيها جوج جوج لي بوسيبيليتي اللي كاينين فيها. قلنا بالنسبة لكاري بلون يعني كيكون عندنا الميتال ديالنا في الوسط، كيكونوا لي ليغون على هذا الشكل، ليسباس كيجي هكا كاري. بالنسبة للتيترايدريك كيكون عندنا الميطال على هذا الشكل، كيكونوا لي ليغون ديالنا دايرين عليه. بما انه كنهضروا على تيترا كوردوني يعني 4 لي ليغون اللي غيكون داير عليه. نمشيو نشوفوا دابا لي بوسيبيليتي ديال لا فورمي ديالنا. كيكون عندنا كاينين دو بوسيبيليتي. كاينه هاد لا بوسيبيليتي الا لقيتي لا فورمي ديالك كتكتب على هاد الشكل ام ادو بي دو، يعني الا لقيتي انها كتكتب على هاد الشكل يعني ايزوميري جيومتري. وكاينه هاد لا بوسيبيليتي اخرى اللي هي هادي ام ا2 بي بريم بي بريم. بالنسبه اللي كنرسمو في الايزوميري جيومتريك ديال السفير ماشي ليكستيريور. المهم بالنسبه دابا عندنا هاد المثال غنحاولوا اننا نرسمو. بالنسبه لاتوم سنترال ديال الكوالت كنشوفوا قلنا بالنسبه ليزوميري جيومتريك كنشوفوا هادوك اللي كيكونوا لي ليغون اللي كيكونوا لانتيريور ديال لاسفير، يعني لانتيريور ليكستيريور ما كنهضروش عليهم، يعني في الوسط. المهم ما عرفناش حنا واش كاري بلون ولا تيترايدريك. المهم درنا كاري بلون، يعني غنرسمو على هاد الشكل. الا بغينا 6 كوردوني يعني دو ليغون خصهم يكونوا في نفس الجهه، يعني الا كان واحد فيهم طالع الاخر يكون حتى هو طالع باش يشكل لينا 6 كوردوني. ونديروا لي ليغون الاخرين ان هذه 6 كوردوني على الشكل 6. نمشيو دابا الى بينا 30 كوردوني، يعني الكوبالت دائما الكوم سنترال ديالنا كتكون في الوسط، يعني على هذا الشكل، يعني واحد كيشوف للفوق واحد كيشوف لتحت باش نشكلوا واحد طرونس. نكملوا على لي ليغون ديالنا. هادي هما 6 و طرونس. بالنسبه هاد البوسيبيليتي الا كانت عندك جوج ديال لي كلور وكانت عندك لامين و اتش دوزو، يعني بي كيخالف لينا بي بريم، يعني كنشوف غير الكلور الا كانوا نفس الجهه. الا كانوا مختلفين نمشيو دابا لوكتايدريك، يعني الا كان عندك الكومبلكس اوكتايدريك يعني الميتال داير عليه 6 لي ليغون. هذا هو اوكتايدريك 6 لي ليغون. ان بالنسبه لا بوسيبيليتي ديال سيسوتونس تكون عندنا الميتال ديالنا ا2 بي 4، يعني كيفاش غتكون اذا كانت 6 سور لا طرونس 6 لا طرونس
غنحاولوا اننا نرسموهم. يعني كيكون عندنا ليكزومبل دابا، اكزومبل يعني غتكون عندنا الكوبالت زائد 2 اش 3 4. الا بغينا نرسمو هادي دابا، يعني غتجي الكوبالت في الوسط، هادي اون اغيير تيطريك داير بحال هكا، هدا اون بلون اون بلون. الا بغينا ترونس يعني الكلور، غنديرو واحد طالع واحد هابط ونكملو باللامين. هي واحد طالع وواحد هابط، يعني هذا راه ترونس. الا بغينا 6 يعني كنديرو الكلور في نفس الجهه، وفي نفس الجهه الكلور اللي عندنا، يعني جوج ديال الكلور يكونوا في نفس الجهه. بحال هنا دابا الكلور كلهم طالعين الفوق، ونكملوا بلي ليغون الاخرين اللي عندنا. ولكن خصك تاكد من لا فورمي ديالك، تكتب على هذا الشكل ام ا 2 بي 4. كاينه واحد تيب اخرى، الا كانت عندك لا فورميل كتكتب على هذا الشكل. الا كانت ام ا 3 بي 3 على فاسيال. قلنا اذا كانت لا فورميل كتكتب على هذا الشكل ا 2 بي ا 3 بي 3، كنهضروا على فاسيال ميريدينال. كيفاش كيكونوا في لا جيومتري؟ كيجيو على هذا الشكل، نعطي مثال بعدا باش نوضحوا. كوبالت سي 3 نديرو ان اش. هادو غير امثله باش توضيحيه وصافي. قلنا غتكون عندنا الكوبالت على هكا، كوبالت كتكون في الوسط، والنغير هادو كيكونوا اون سمحوا لي، هادو اون بلون. يعني الا درت 3 هكا الكلور درت ان اش 3 ان اش 3 ان اش 3، هاد الشكل كيتسمى يعني بحال الا قلتي واحد تريونغل كتكون عندنا، كيتسمى فاسيال. بالنسبه اذا كانت على هاد الشكل، يعني اذا كان عندك الكلور هنا، الكلور والامين، والكلور هنا، الكلور والامين هنا، هذا كيتسمى ميريدينال. علاش؟ لحقاش الكلور في لوبوزيسيون ترونس. الا كانوا في 6 كاملين 6 هذا فاسيال، الا كانوا 6 ترونس كيتسمى ميريدينال. هادو واضحين دابا. نهضروا دابا على لي زوميغ اوبتيك. بالنسبه لي زوميغ اوبتيك، باش يكون عندنا واحد ايزوميغ اوبتيك، داك الكومبوزي دو كورديناسيون ما يكونش فيه ايزولومون دو سيمتري. كيفاش؟ يعني داك الكومبوزي ديالي يعني ما يكونش فيه لو سونتر دو سيمتري ولا لو بلان دو سيمتري، ما يكونش فيه لو بلان دو سيمتري اي لو سونتر اي لاكس دو سيمتري. اول حاجه شنو هما لي بوسيبيليتي اللي يمكن تكتب لينا لا فورمول ديالنا؟ كاينين 3 ديال لي بوسيبيليتي.
غنوضحوهم. اول بوسيبيليتي، الا كان عندك دابا كي تكتب على هذا الشكل، عندك اتوم سنترال وعندك ا2 ا1 ا2 ا3 ا4 ا5 ا6، يعني اوكتايدريك. اذا كان عندك ميطال داير عليه 6 ديال لي ليغون، ولكن خصهم كاملين يكونوا مختلفين. وبالنسبه لهذا الشرط خص يكونوا لي ليغون اللي هما مونودونتات. بحالاش دابا نعطي واحد المثال. الا كانت عندك الكوبالت، عندنا الكلور، الفليور، البروم، اليود، 1 2 3 4، ونديرو لامين، نديرو H2O. هذا ستان ايزومير اوبتيك كلهم مختلفين. نمشيو دابا لبوسيبيليتي اخرى. هيا دابا البروميير بوسيبيليتي. نمشيو دوزيام بوسيبيليتي كتجي على هذا الشكل. كتكون عندنا الميتال ديالنا، كيكون عندنا لي ليغون ا 3. كيفاش ا 3؟ يعني كنهضروا دابا هنا على لي ليغون، كنهضروا على لي ليغون قلنا كنهضروا على ليغون اللي هو بيدونطات. بحال الايتيلين ديامين. راه كيتعتبر بحال هكا، كيتكتب على هذا الشكل. يعني كيكون فيه واحد لازوت وكاين اكسجين، يعني ازوت اكسجين، داير بحال هكا، ازوت اكسجين هكا. يعني واخا كتشوف انت راه كاين غير واحد ايتيلين ديامين 3، راه كاينين 2 اتوم. يعني كل ليغو، واحد ليغو كيتشكل لينا 2 ليغون. واحد كيتشكل لينا على هذا الشيء كاتب ا، يعني بحال الازوت والاكسجين كيجي على هذا الشكل. يعني هذا سي ليغو بيدونطات. يعني جوج، كيتعتبر جوج ليغون. كاينه لا بوسيبيليتي اخرى، خوازيام بوسيبيليتي، اللي هي هذه. لا خوازيام بوسيبيليتي الا كانت لا فورميل ديالك كتكتب على هذا الشكل L2 AA2. قلنا سيتان ليغون بيدونطات. نعطي مثال. الا كانت عندك لا فورميل ديالك كتكتب على كوبالت Cl2 ايتيلين ديامين هكا. كيفاش يمكن ليا نرسم هذه؟ كيفاش غتجي الكوبالت في الوسط، مهم ونغير ونظم. غندير الكلور هنا، وندير البيدونطات اللي فيه ان او، داير هكا ان او، يعني جوج. هاد ايتيلين ديامين راه فيه جوج ديال لي زاتوم عندهم دوبلي ليبا، اللي كتشكل لينا واحد ليزون مع داك الكوبالت. ولكن حاجه مهمه اللي بغيت نشير ليها، شرت ليها في الاول ونعاودها. الا درنا واحد الميغوار، الا لقينا ان هاد لا موليكول ديالنا عندها البلون دو سيميتري ولا لو سونتر دو سيميتري، راه ماشي ايزوميري اوبتيك. يعني ليزوميري اوبتيك ما يكونش فيه لا لاكس دو سيميتري، لا لو سونتر دو سيميتري، لا بلون دو سيميتري. تما تكون سيسترونس ماشي اوبتيك. ندير دابا واحد الغويزيمي.
قلنا نديرو واحد الريزيمي ولا واحد رومارك. بالنسبه سيسترونس كاينه فيها تيترا. بالنسبه للتيترا كوردوني، بالنسبه للتيترا كوردوني فيها الا كان عندك لا فورمي ديالك كتكتب ام ا2 بي2 ولا ام ا2 بي بريم. هذه اللي كاينه في تيترا كوردوني. بالنسبه اوكتا كوردوني فيها ان سول بوسيبيليتي اللي هي هذه اللي كانت ام ا2 بي 4. هذه اللي كاينه. بالنسبه للفاسيال ولا ميريدينال كاينه واحد لا بوسيبيليتي اللي هي هذه ام ا2 ام سمح لي ام ا3 بي 3. بالنسبه للفاسيال يعني كتكون هكا مهم. يعني كتشكل لينا واحد تريونغل بي بي بي. بالنسبه للميريدينا غنبدلو غير هادو، يعني ما كتكونش عندنا ديك التريونغل. يعني واحد بالنسبه للفاسيال واحد تريونغل كتشوف في الاخرى. بالنسبه للاوبتيك كاينه 3 لي بوسيبيليتي. كاينه هاد لا بوسيبيليتي الا كانت عندك 6 ليكون كلهم مختلفين، ولا اذا كانت عندك هاد الليغون 3 الليغون اللي هما بيدونتات اللي كيشكلوا لينا دو ليغون، ولا اذا كانت عندك هاد لا بوسيبيليتي ام ال 2 هذا راه مونودونتات، وكاينين عندك جوج ديال بيدونتات. هاد لي بوسيبيليتي اللي كاينين. نتمنى انكم فهمتوا شويه. ان شاء الله في التمارين غنوضحوا اكثر كيفاش نميزوا بين لي زوميغي ديالنا. شكرا.